سلام كمي تصنحو تختاتلتنا فتوتن رارا ميديا واناون موياون ميزاناون تحسوتات زعلت حيزنا عريبنا لنا شانلنا لايك شير سبسكرايب بمقبار استدرارا رخ تكونون منا نابن لو معلت سحزنا يوم حابريتاتات كنسقر جنرال محمد حمدان داغالون إرترا صنوع مدنقاتا هيبو نعطقات حيلتا السودان أير دقافن تتكوستن زهبا هقرات حطير نصور مدنقاتا زهبن تخون نتنا تدقاقام مدنقاتا تشلاليلن أعناو تقبراتن زغاز اللازلوح قرواب هقرات دما ملأختي داونا نوحيو زبل مخانو زبرها الجنرال كابعناو تقبراتكم تزي تقديمكم جن أبا زخونا هموت نمتقعد الواتنا يأكل زناي موداتا ملأختي كبل دما تحساسي بلو سراويت إرترا بزحز أوان مس البرهان زمرح حيل السودان أبا حبراو وتادراو سلطانة توافيرو زركب انتخون بمسارات ما تنقطعون أزاز حيلتات قلطوف ملاش السودان جنرال محمد حمدان داغالو حميتي سب ألبو نفرتي قلطوف دقف ناب حيلتات إرترا سافن زلوم أسمرا كرانا المتوع كبات حتى تثبيت تغيرو أبو دما عسكروم نزلو تادرا سرعتات إرترا السودان مس نفارت وقعتي ناب حامو خشتم غيارهم زي تعرفيو زبلن تخون أزاز دعمل سريع محمد حمدان داغالو حميتي سراويت سودان بأير نزكايدو سرحتات زقالقل زخونم أبا زوبا زركب معرفو نفاريت كدق مخانو يو أفراريحو حميتي نازم فرراح زاز اسمع درونات دعمل سريع نتداق باي زبيتاو قلقالوت كجمر ساعتات راح تعرفو وزنبرا معرفو نفرت خارتوم دحر مدبداب انتخون أبا أهقراو معرفو نفرتي عطوقات دعمل سريع أب كلتش نشران سلستان دحر مقوطة عروم بزوردلو عنوة دمان اللي على خلت عامة منفقن كاب قلقالوت وطاقوين ونسانيحو بزعبا زرقت أنياتاتينا رقت أنياتات انتزي نخون مو نزوم قلات أي موت أنا يوم زبلت الجنرال زخونت نفاريت ويد مادرون اتنقللو معرفو نفرت حقاونا يمتقعت إعلاما قتل زدالي قتل نزي كيس تكبار دو كبلو زدالي دو زبلو يلان كبل تسبيع لون أبتي فيديو زمت ألوز ترأي حميتي متنقات هذات وناب أيونوت حقرات زغنع مخانوكوا انتزي قلت أكندما ندعمل سرع زدقفو مع خانات زينا خونو قرم حزب علو قبت نسراوي السوداني أير حاجزات تقبر لا كم زلا بتدقاقامي كخصص يتسمعون حميتي بخلتا سنة تشنيسران حاموشتن بمنجد تيليجراما بزهابو حافشاو مبرهيم نإرترا مرحي بريزيدنت إسحاس هافورق قيسو منبارونا يرسعن والله كلهم توم قبر الشبراوين حيلتات إسلامو منقستي دعش كي ترفهم سودانيو ما فتروا ميلو بمتقاس اتزحقزوم سبعي أفورقي بريزيدنت إسحاس هافورقي أب إرترا بيت صحفت كامزلو يفلت إيو مبالو يرسعن إرترا بقوداي سودان بفلايد مام أبت سراوي السودان أب كارتوم سجونات صفت عوتن تأساسي ربع حفشان جنرال البرهان زلوا ودقف بز تفلالي من قد سماك العلزت أنحن تخون نز عمل كتاجن بوقع زحبتهم اللاشيلن دقفت دعمل سريع نقطر إيران التركي كمون عطقات حوتي يمن سراوي السودان دقفون بزبل خصاص يسمعون بتخال وجن حبرات إمريت عرب أبوقون دعمل سريع دو كم زبلت بسفلالي مسمرات قربة بتهجرات هابيلا زي تعدنا وتدروات وراتنا وتقبلهم كم زلاد ما تخصصيام أب فلماناي زور حين نفرت سراوي السودان ون أب الفاشر نزر كبوت تدرا السودان قربات تكوست أطوار أقبلا كم زنبران تقل سراوي السودان تلوختا سدل قربات مملأ زد كملوم أنتونو زعنات نفرتي زلوان تخون أبقدش إشران سلستان كينات حد السودان قاب زد جمر دعمل سريع حيال نفرتي أب كارتوم دارفورن وقعون زودق يوم بتوسعي أب فلماناي زعمتنا هقراو معرفو نفرتي بورت السودان بدرون أدقعو زنبران تخون أبز غرب أوانات دما سودانوينتهم أب الفاشر بتأميت زسقايو زلو سلموان سبات كاب أير مقبي كنسدلهم أب محبرو مرخبيتات أو يتخي قبرو يوم تانيهم ما تنقطع حيميتي أب العلساميات نايتا ختمات تزنب زغونة عينة نفاريت بزي أفلا لما ناي مقبار تخلو سلازل لو سباو حاجزات كيبت حب مقبار سقاي نايتي هزب زيادة خبئس إلوهم بتوصاغي ما تنقطع حيميتي لتمنقست السودان أب زقوطات روح مأخل السودان دحرب بزوح سعرتات ناب حويت قدخو خيد زنحت صلات أفيشن السودان كتعنا أفوتخ ألو زلوان تخون دعمل سريع كابو مأخل السودان تدفي كوان توتsa بتن العلخلة عامتات تخيد عنا وخينات كنت أباناي تحقر سلست حاسيقن هيال سباتنا بتنبوتات وقعت كوين زت أنحا كتماتات كارتوم جرمان ودي مدني كم أون بزحتنا أشتو كتماتات عادتات دما آي سقمون
ኣብ ኣዲስ አበባ ዝርከቡ ኣባላቱ ከም ዝተኣሰሩ ዝገልጽ ዘሎ ባይቶ ብርጌድን ሓመዱ ሰማያዊ ሰውራ ኤርትራውያን ብመንግስቲ ኢትዮጵያ ብዘይገበን ዝኣሰሮም ክፍትሑ ዝብል ምሕጽንታ ኣቕሪቡ ሰለስተ ኣባላት ላዕለዋይ መሪሕነት ብርጌድን ሓመዱ ኢትዮጵያ ባሕልታት ጸጥታ ክልል ኦሮሚያ ኣብ ትሊድንቱ ዝተባሃለ ከባቢ ጫፍ ከተማ ኣዲስ አበባ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ኣትዮም ምህላዎም እንትጠቅስ ሰለስቲኦም ብጾቱ ማለት እውን ኣቦ መንበር ብርጌድን ሓመዱ ጨንፈር ኢትዮጵያ የተዘራ ሰናይ መለስ ሓላፍ ክፍሊ ፋይናንስ ኣይተ ዮናስ መብራህቶም ከምኡን ሓላፍ ክፍሊ ጸጥታት ጨንፈር ኣይተ ሃብቶም ገብረ ጻድቅ ኣብ ኢትዮጵያ ሕጋዊ ናይ መንበር ፍቃድ ዘለዎ መንግስቲ ኢትዮጵያ ብዝፈጠረሎም ዕድል ኣብ ኢትዮጵያ ተወዲቦም ኣብ ሃገር ንዘሎ ጭቆና ስርዓት ግደፍ ከብቅዕ ብሰለማዊ መንገዲ ዝቃለሱ ምዃኖም ኣፍሊጡ ዘሎ እዞም ዝተፈጠረሎም ዕድል ተጠቂሞም ብናጻ ሓሳብ ናይ ምግላጽ ውጻእ ዝኾነ ይኹን በደል ዘይብሉ ተቃለስቲ ካብታ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ዝኣተውላ ሰዓት ክሳብ ሕዚ መግለጽ ዝወጡሉ ዘሎ ዝኾነ ይኹን ክስ ዘይቀረበሎም እንትኸውን ብሕጋዊ መንገዲ ኣብ ኢትዮጵያ ዝነበሩ ተቃለስቲ ስለዝኾኑ ግን መንግስቲ ኢትዮጵያ ንጉዳዮም ቁልጡፍ ቃልሲ ወሂቡ ናይ ሕጊ መሰላቶም ከኽብር ጻዊዒሳ ቀሪቡ ኩሉ ኤርትራዊ ደላይ ፍትሒ ብውዳበታቱ ይኹን ብውልቂ ብዝኽእሉ ኣገባብ ድምፂ ናይዞም ብዘይ ዝኾነ ክሲ ሻርሻይ መዓልቶም ኣብ እስር ቤት ዝሕልፉ ዘለዉ ተቃለስቲ ከስምዕን ክሳብ ካብቲ ዘለዎም እስር ቤት ዝለቁ ክረባረብ ጻዊዕ ተቐሪብሎም ማላዊ ካብ 2026 ጀሚራ ክፍሊት መባእታዊ ካልኣይ ብርኪ ትምህርቲ ክትሰርዞ ምዃና ኣፍሊጣ ማላዊ ካብ ፈለማ 2026 ጀሚራ ናይ መባእታ ካልኣይ ብርኪ ትምህርቲ ነጻ ክትገብሮ ምዃና ቲር ፕሬዚደንት ፒተር ሙታሪካ ዘፍለጠ እንትኸውን ነዚ ብሰንኪ ፋይናንሳዊ ቅልውላውቲ ሃገር ንመምሃር ደቆም ክኸፍሉ ዝጸንሑ ማላዊያውያን ወለዲ ዓብዪ እፎይታ ኮይኑሎ ኣብ መበል 16 መረጻ ተዓዊቱ ብ4 ጥቅምቲ ሻብዓይ ፕሬዚደንት ሃገር ኮይኑ ዝተመረጸ ፕሬዚደንት ሙታሪካ ትምህርቲ ንልምዓት ሃገር ቁልፍ ምዃኑ እንትገልጽ ኩሎም ወለዲ ደቆም ናብ ቤት ትምህርቲ ክሰዱ ትምህርቲ ክረኽቡ ኣተሓሳሲብሎም ሕዚ ኣብ ማላዊ ትምህርቲ ብነጻ እንትኸውን ወለዲ ደቆም ናብ ቤት ትምህርቲ ንዘይሰዱ ዝኾኑ ምክንያታት ተቐባልነት የብሉን ኩሉ ወላዲ ደቁ ናብ ቤት ትምህርቲ ክሰድድ ይደሊ ብዘይ ትምህርቲ ዝኾነ ምዕባለ ስለዘየለ ድማ ደቅና ክመሃሩ ንደሊ ይብል እቲ ፕሬዚደንት ዝወሰዶ ስጉምቲ ኣብ ማላዊ ብሰንኪ ሕፅረት ገንዘብ ህፃናት ትምህርቲ ክረኽቡ ዘይኽእሉሉ ፀገማት ንምፍታሕ ኣብ መላእ እቲ ሃገር 5.5 ሚሊዮን ተምሃሮ መባእታ ካልኣይ ብርክብ ነጻ ትምህርቲ ክረኽቡ ዝዓለመ ምዃኑ ድማ ዝሕበር ዘሎ እቲ ፕሬዚደንት ብተወሳኺ ኣብ ማላዊ ዝካየድ ዘሎ ዘይውሕስነት ምግቢ ንምፍታሕ ካብ ጎረቤት ሃገር ዛምቢያ 200,000 ሜትሪክ ቶን ቆሎ ንምእታው ብድሆ ውሕስነት ምግቢ ንምፍታሕ ቃል ከም ዝኣተወ እቲ ፕሬዚደንት ኣፍሊጡሎም ፕሬዚደንት ሙታሪካ ሕዚ ኩሉ ነገር ነቶም ብጥሜት ዝተሓሰዩ ማላውያውያን ድሉ ኮይኑሎ ዝበለ እንትኸውን ስምምዕነት ዕድጊት ቆሎ ንምውዳእ ንሚኒስተር ሕርሽ ናይ ዛምቢያ ከም ዝለኣኹ ድማ ኣህጉራት ማዕኸናት ሓቢረን ኣለዋ እቲ ፕሬዚደንት ኣብቲ ሃገር ንዘሎ ፋይናንሳዊ ቅልውላው ንምሕጋዝ ብርክት ዝበሉ ምንቅስቓስ ዝገብር ዘሎ እንትኸውን ኣብ ዝቕፅል ዓመት ጀሚሩ ግን መባእታ ካልኣይ ብርኪ ቤት ትምህርቲ ንዝኸፍሉ ዝነበሩ ክፍልታት ድማ ደው ኣቢልዎም ዘሎ ተኸታተልትን ፍተውትን ራራ ሚድያ ንሎም ዕለት ዝሓዝናዮም ዜናን ሓበሬታን ንዝዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም ዋናውን ሙያውን ሚዛናውን ትሕዝቶታት ራራ ሚድያ ንምርካብ ቻናልና ላይክ ሼር ሳብስክራይብ ብምግባር ስድራ ራራ ይኹኑ